أيها العلماء الأفاضل، سادتي الكرماء، قال رب العزة والجلال: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الأمة أخرجت للناس جميعا، المسلمين الذين هم أمة الإجابة، والهندوس والجينيجيين واليهود والبوذيين والشيوعيين والرأسماليين وكل من يوجد على وجه الأرض. أخرجت الأمة لهم جميعا وهم أمة الدعوة، لم يتلقوا الدعوة ولم يستجيبوا لها. ثم يقول رب تبارك وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. فأين هذه الشهادة التي تقام على الناس جميعا، حكاما ومحكومين وعامة وخاصة وقرباء وبعداء؟ لابد أن تقوم هذه الشهادة ناطقة بالحق على الناس جميعا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. فلا بد أن تكون هذه الشهادة لله تبارك وتعالى. ثم أنتم من بين هذه الأمة علماء سادة نظام الرسول صلى الله عليه وسلم وبرزة أمانته الكبرى التي حملها إياكم رب العزة والجلال وحملها إياكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: عنكم من بينكم سيكون هنالك مجددون يجددون هذا الدين الحنيف لهذه الأمة. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى سيبعث على رأس كل 100 سنة من يجدد لهذه الأمة أمر دينها. والاتحاد إن شاء الله سيكون مجددا لهذا القرن ال15 الهجري، ممثلا في هؤلاء العلماء والسادة الفضلاء. وهذا التجديد كيف يتحقق؟ يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: يحمل هذا العلم من كل خلف عدول ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. وكم هنالك من المنتحلين والجاهلين والغالين. أصبحت الدنيا مليئة بالظلم، وأصبحت الدول المسلمة موئلا للجور والقسط والظلم والقهر والعهر. أصبحت هذه الدول خاصة بلاد الحرمين الشريفين، أصبحت هذه البلاد في أيدي إسرائيل. يحبس الحجاج في الحرمين الشريفين شركة إسرائيلية معروفة، ويحبس الملوك والسلاطين بلاد ويلتر، ويحبسهم كذلك حرس إسرائيلي يهودي. والعلاقات المفضوحة والمكشوفة نراها بأم أعيننا. وقد علمت الشعوب الإسلامية كلها من إندونيسيا إلى مراكش ومن أستراليا إلى أمريكا أن حكامنا خاصة في الخليج أصبحوا عملاء لإسرائيل. لا بد أن يكون موقف العلماء واضحا يحمل هذا العلم من كل خلف عدول ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. لا بد أن تكون وقفة الاتحاد وقفة صريحة لمن يصفون الاتحاد بالإرهاب. يصفون يوسف القرضاوي بأنه إرهابي، يصفون أبا الحسن الندوي بأنه إرهابي، يصفون المودودي بأنه إرهابي، يصفون حسن البنا بأنه إرهابي، يصفون حماس والإخوان المسلمين بأنهم إرهابيون. لا بد أن نعلن منها مدفية صريحة مجلجلة أن المملكة السعودية إرهابية. قتلت جمال خاشقجي، قطعت أصابعه وذبحت ذبحا سريعا ثم أخفت الجثة. نطالب الرئيس أردوغان بالموقف الصلب الشديد من قبل علماء الأمة الإسلامية